أهلا. يا حياتي يعني. الله ما يحرمنا منكم. اهلا. وان شاء الله بتضلوا مبسوطين وهالتلاميذ مجموعين يا حياتي انا بتجننوا. زقسي زقسي يا شباب، ويلا الحبايب عالباب، لعيون الاحباب يلا، لعيون الاحباب يلا، زقفي يا شباب، زقفي زقفي يا شباب. يا حياتي اهلا وسهلا. بقعد هون هون منيح هيك. انت شو رايك؟ يلا بنقعد هيك بشوفهم كلهم بجننوا. Okay رح اعرفك على بدريه. ايه بعرفهم، بحضرهم، بقعد كل الليل بسهر عليهم. شو عندك شيء تقولي لها لبدريه؟ نتفرج على رمضان، نتفرج على بدريه وعلى ناصيف. يا حياتي الله يكبرك بعد بلحقك يا حياتي. ورامي انت بتجنن، ورحمة شو ماشي حالك انت ورمضان مبسوطة؟ ان شاء الله بتضلوا مجموعين. استاذ جابر بتجنن انت، انا بعرف جدك. والله. ايه كان هيك بطولك كمان. يعني انا طلعت اطول شوي يعني. ايه عرفت كيف؟ ايه يا حياتي اهلا وسهلا. شو بتحب تسمع منهم شيء او شو بدهم؟ انا بحب الاردن كثير يا رمضان. الله يخليك يا رب. دائما بروح لهونيك، والله يخلي لنا اياكم، وان شاء الله بتضلوا هيك هالبلد عمران. الله يسعدك يا رب. يا حياتي. شو بدريه، شو عندك تقولي لها للست صباح؟ ما بدك تغني؟ هلا كنت عم تغني لها تحت. ايه شوفوا هون استحوا هالتلاميذ. شفت؟ شوفوا عضناتهم طويلة. كل واحد كان مقرر يغني لك غنية. بلش رامي. يلا روح وريني. روح صح. روح فوت فوتك وريني. اطلع من حالك. وعالند الند الند والورد مفتح ع خده، وما خلولي اياكي لجبال العالي لا هده. عالند الند الند والورد مفتح ع خده، وما خلولي اياكي لجبال العالي لا هده. يا حياتي. ايه okay خلص. شو يا نصيب، شو بدك تقول؟ هلا بعد شوي جاي أصالة كمان بتغني معك. ايه بحبك كثير أصالة. حبيبي وانا بحبها بالاكثر. والله يخلي لنا كمان الشعب السوري كمان، الله انا يخليك، اهتموا الله فيي، يسلمك. عرفت كيف؟ يا انا يا انا يا انا يا انا بحبيبي اموت انا، اموت انا بحبيبي، علشانه اموت انا. يسلم قلبك. شو رحمة؟ شو بدك تغني؟ غني شي هيك عن الحب. Okay. شو هذا عم بمع هونيك؟ هاي عصافير. معي شو هذا عصافير. ببغاء؟ ليش بتمعي؟ قابلت كتير فرشولي عشان الأرض حرير، وشفت كتير وما شفتش زي حبيبي أمين. مزبوط. مانيش رايدة، مانيش رايدة، مانيش رايدة إلا هو، مانيش رايدة وما فيش فايدة، ما فيش فايدة، إيه ما فيش عبقى معك حق. فايدة منه هو، ما فيش ما فيش فايدة منه، حرام. ليش؟ بس خلص ما فيني كمل. يلا معلش. حبقت حرف. كملي حب إذا بدك. حب. شو يا رمضان؟ شو؟ شو بدك تغني؟ شو بدك غني لك؟ مثل ما بدك، انت شو بتحب؟ شو غني؟ في طل اهلا بهالطلة. اهلا بهالطلة. Okay. خطرنا على بال صباح. ست صباح. خطرنا يا هوا كان مالنا ومالك، ده احنا يا هوا لا بعمرنا هوينا ولا شافك عينينا طيفك يا هوا. يا حياتي بتجنن. هلا الله يستر، تحطينا بسايلتك انت. دق الكف وقوم، قوم عالساحة، فرجينا الدبكة، دبكة وأفراحة، خلي المنجاير الحانوني ترقص كل اللي بيحبوني، خلي المنجاير الحانوني ترقص كل اللي بيحبوني، وتبكي عيون الدباحة. دق الكف وقوم، قوم عالساحة، دق الكف وقوم، قوم عالساحة. يا حياتي انا بتجنن. هلا بغني لكم شيء انا. انا كده دلوعه. ايه بس خليني اسمع، مش عم بسمع منيح من شعراتي. أنا كده أنا كده دلوعة دايما، عودتني على كده، صالحني أحسن كده كده. أنا كده دلوعة دايما، عودتني على كده، صالحني أحسن. ما يلقش عليك طول العاشقين يا أبو قلبي أعرق من الياسمين، وما يلقش عليك طول العاشقين يا أبو قلبي أرق من الياسمين. تقدر تنساني مش معقول، حتلاقي حناني في المسؤول. وأنا كده أنا كده دلوعة. منيحة؟ بتجنن يا ست. لك أنا بالدراما مش كتير شاطرة. شو بدي أعمل أقولك؟ أنت شاطرة بالغنى. إيه منيح. وبالتمثيل لأنه شاطرة. يعني دراما، بس ولا مرة قدرت أبكي، كل مرة كانوا يحطوا لي أو بصلة أو شيء. ما فيش داعي للبكي. الله شو بدنا نعمل؟ صباح عم تفرج، عم تفوت البهج للقلوب. يا حياتي أنا. صباح ليش هيك تضلك أنيقة دايما وثيابك؟ شفتي حبيتيهم؟ كثير. ما في بدمي، بحب هيك شنشيل والكلاكيش وكذا. كثير حلو. كل واحد يسألها سؤال لست صباح. اسألوا يلا. انتم مين بتحبوا من الجيل الجديد؟ أنا بحب أصالة. بتحبي أصالة إيه؟ الجيل الجديد أصالة؟ أنت يا نصيف مين بتحب؟ غير زينة. صبايا ولا؟ حلوة حلوة حلوة. بحب يعني اشوف من الشباب كشباب اشوف معين شريف، عالم كثير قبضايات، وملحم زين، وفي بحب صبايا يعني كإناث، يعني طبعا ست أصالة، ست نجوى كرم، من عالم الاستاذ صابر الرباعي، يعني وانا انت بتجنني، انت انت انا ما سالتيني شو بحب اسمع، ما بحب غيرك يا حياتي. انا اذا بدي اعمل ديوك عملت من زمان مع استاذ وديع، عملت واحد، اذا بدي اعمل واحد ثاني بعمله معك. طول بعمرك يا حياتي، ليش عم تضحكي؟ يا حياتي الله يسلمك. رامي. كمان من حمزان وفضل شاكر كثير. فضل شاكر اكثر شيء بتحب فضل شاكر. خزي العين عنك ان جيت ولد لهون، اسم الله عليك صرت رجال 4 اشهر. مش هيك؟ انا هلا بدي اقوم امشي، بلي في فنانة هيك شوي دلوعه هلا اكثر مني، خلها تيجي تغني لكم شوي هيك نتفي تتسلوا فيها. الله يسلمك. خليني تضلني شوي بعد. عرفتوا كيف؟ يلا شو بتاخذني انت ولا شو؟ يلا بناخذك. شو؟ خلينا نقعد شوي معهم وبنرجع بنمشي. طيب. لك اقعد، ما انتوا قاعد وانتوا واقف ذات الشيء. شو بدكم؟ ست صباح عم تنتقمي مني انت، فاهمك زيادة. لا يا حياتي، ولو نحن بنحبك كثير. فاهمك زيادة. بنحبك كثير، بس هالتلاميذ مستحيين، ما فيش الا انت بتلقى. ست صباح خلص انا زعلان على هذيك الايام. هي ايام. ايه استاذ مشان بعمرك هلا. شو؟